السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشر مبروكه. دخلاتنا commande على حسب العيد، كسيوات الصيف، قنادرات. القنادرات راه كاينين في الفيديو السابق، درتهم غير في فيديو شورت، اللي بغاهم يرجع للقناة ويشوفهم، قناة عالم ام يزيد. بالنسبة للمحل كلشي ب 100 درهم بالعرائش. دخلنا دابا الكسيوات، غنوريكم الشكيلات، يعني بعض الشكيلات، ما نقدرش نوريكم كلشي. غنوريكم الزواقات اللي كاينين في الكساوي، وغنوريكم حتى شي وحدين مفتوحين، شوفوا الاشكال اللي وصلوا. كاين هاد الزواقه هادي، بطبيعة الحال الموديل كيختلف. كاين هذا وهذا تقريبا بحال بحال، لكن هذا مختلف. ها هو كاين هذا. بالنسبة لهذا راه بحال هذاك، هذا بحال هذا، هذا بحال هذا. بالنسبة les tailles راه كاينين من ال M حتى ل 48 هكذا. كاين هاد الزواقه هادي، كاينه هادي، كاينه هادي، كاين هادي، كاين هادي. كل زواقه كنحطها مع اللي بحالها، وهذا بحال هادو. كاين هذا، كاين هادو ديال الجين، داك الجين الرطب. هادو كساوي فراشه. نوريكم هادو كيفاش دايرين. ها هما، شوف ديالهم زوين بزاف. نشوفوا العرض شحال عرض، يعني هادو راه كيلبسوا ال grande taille. غنوريكم هذا الشكل هذا اللي بحال هذا، ها هو. ها هو شكل زوين هذا. هادو standard، هذا الشكل هذا بالضبط standard. كيجي ال col هكا في طوب. كاين هذا الشكل هذا. دابا غنوريكم هاد الشكيلات اللي مفتوحين، يعني الموديلات كاملين اللي مفتوحين غنوريكم، من كلشي زوين. هادو هما جايين بالسير من هنايا، هادو بالسير. كاين هذا سوا، هذا الموديل ديالهم بلا سير بحال الاخرين تقريبا، ولكن بلا سير. كاين هذا بالسير. هذه غير XL، هي شو شحال واسعة، هذه غير XL واسعة. كاين حتى هذا بالسير، هذه double XL. كاين هذا الموديل هذا، حاجة زوينة، شوف واعر. كاين هاد الزواقه، كاينه هادي، هادي غير XL. كاينه هادي، هادي. Double XL، هادو بالسير. هادي من الموديل اللي وريت في الاول كاع، اللي وريته مفتوح، موديل زوين هذا. ها هي مكتوب شي حاجة qualité. كاين هذا الموديل، لا الموديل ولا اللوين زوين. هادو بالسير، ها هو بالسير. وكاين هذا الموديل هذا، كاين هذا الموديل هذا كيجي standard، ها هو بحال الفصاله ديال داك الجين رطب، شي حاجة واعرة. ودخلنا les ensembles، ها هما سبق ودخلنا les ensembles اللي دابا خارجين tendance بالثوب ديال الكريب مكرش. هذا دابا le lin، ها الفوقاني كيفاش كيجي. وبالنسبة للسروال ها هو، بالنسبة للالوان كاين هذا اللون، كاين هذا، كاين هذا، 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 هذا. بالنسبة les tailles من ال M ل double XL، من ال M ل double XL. وكاين هذا اللوين هذا، بالنسبة l'ensemble اللي دابا tendance بال crêpe مكرش هما هادو. هادو جبناهم قبل، صورتهم في فيديو شورت. ها السروال ديالهم هذا كريب مكرش، حتى هما les tailles من ال M double XL. وهادو اللي وريتكم هذا le lin، الاخر كريب وهذا le lin. بالنسبة للالوان ديال هذا الكريب مكرش كاين هذا الموف اللي وريتكم، كاين الخضر vert eau، كاين البيج، كاين الرمادي، كاين الزرق. بالنسبة للقنيدره تنوري لكم غير بسرعة، دخلت هذا الشكل هذا ونوري لكم هذا الشكل هذا. المهم اللوينات راه كاينين. رجعوا للفيديو ديال الشورت غتلقاوه. كاين هذا الشكل هذا اللي خارج دابا tendance. اللوينات راه كلهم زوينين. انا بالنسبة للالوان ديال هذا هما، بالنسبة للالوان ديال هذا هما، راه ولدي داك ديال الخنجر راه هو هذا الموديل هذا الخنجر ها هو. هما كاين هادو les tailles من L double XL. وكاين هاد هما اللوينات ديالو ديال الخنجر. بالنسبة ليه ملبوس الشكل كيفاش كيجي. وبالنسبة لهذا ملبوس كيفاش كيجي. وهادشي اللي كاين في هاد ال commande. نتمنى ما تنساوش بالضغط على ال like ومشاركة الفيديو مع الاصدقاء. مرحبا بكم دائما في محلكم، كلشي ب 100 درهم بالعرائش.